من أجمل قصايد الشعر اللبناني الراحل خليل الروكوز قصيدة هدية، بهديها بصوتي لجميع مستمعين ومشاهدين قناتي قناة رياض كرم أغاني وبتعجبني، من قلب لبنان لكل أنحاء العالم. يا ريت عندي وآخ لو في عقد حبي يجبلك هدية، كنت بهديكي شغل الوردات وأسرار أحلامي الطفولية، وكنت بتعمشق على النجمات بسحب شلل خيطان فضية، وبكلف ملايك وحوريات بحيكلك بلوزة ألوهية. بالبحر كنت بغافل السمكات وبغطس مثل فكر الحرامية، وبقطف زبد من رغوة الموجات ومن جداي الشمس مرخية، بكمش وهج وبحوله بوسات بلون أشواق الموردية، ومن هون ببعتها مع النسمات لهونيك لعيونك خصوصية. والطفل كنت بقشطو البسمات وبغرف من عيونه صفانية، وعرس الربيع بشلحو الغنجات وكل شي معه لهتات عطرية، وبكلخ من جفون السحر دمعات كلها غيري وحنية، وبلفها بعيون خمريات وبروح حافي سلمك هي. يا حبيبي ومن كل طير بنت فريشات وبفوش طريقك ريش حرية، وعلى مروج بسابق النحلات بجبلك ضمير زهور بكرية، وبطير مع أحلام وخيالات عبلاد مدري وين مبنية، بجدلك من سوالف الغيمات مرجوحتك عكتاف جنية. وبغزلك شراشف من الهمسات وحرام من قلب النعومية، وجدولي من السحر ومخدات من شعر آلهة الفينيقية، وبرش عيونك هنا الغفوات المحروم منها حظ عيني، وخلي الحلم يحكي لك حكايات عن حالك لحالك غرامية. عقد ما عندي أنانية بحولك انتي انا بالذات وبلبسك روح الطبيعية، لكن اذا فشلوا التمنيات وعمري استسلم للعبودية، بترك الك مني ثلاث كلمات محبتي والاخ والنهدات، من القلب هل بيحبك هدية. Thank you.
رياض كرم شانل.